عسلامة ومرحبا بكم في تيك نيوز. نتقابلوا اليوم باش نشوفوا ان سيت ويب تونسي. سيت ويب هذا اكزيست عنده مدة 3-4 سنين ولا أكثر في تونس. سبيسيالمون صبفلوس بوانتيان السيت نحكيو عليه اليوم سبيسيالمون تخلق باش تنجم تشارجي تليفونك باش تعمل ريشارج نتاع التليفون نتاعك لايت ديزون دينار 2 كلكو سوا لوبيراتور نتاعك. بعد بشوي الى معناتها انوفي وعمل دوطخ سيرفيس كيف باغ اكزومبل لا فونت دي كارت كيف استروبي اكسيتيرا اكسيتيرا. اليوم علاش نعاودو نحكيو عليه اليوم صوب فلوس؟ نحكيو عليه تو سامبلومون خاطر اللي فيان دو لونسي ان نوفو سيرفيس. السيرفيس هذايا ريالمون ماهوش موجود. معناتها كي باش تمشي تشارجي فلوس في الكارت اودينار نتاعك يا تمشي للبوسطه يا تمشي للديستريبيوتور نتاع البوسطه وتحط لا كارت بانكير نتاعك. Sauf que jusqu'à aujourd'hui, la Poste tunisienne m'a amené un service de recharge de carte Eudinar sur le site web. Donc, sobflus.tn, خمم في الحكاية هذه. به commençons. السيت هذا يلزمك تعمل فيه inscription. تحط اسمك لقبك نمرو تليفونك وين تسكن l'adresse mail والمود باس bien sûr. وتعمل inscription. كي تعمل inscription باش يجيك mail etc. ou de valider. Vu que j'ai un compte, je vais directement me loguer sur le site. هوني السيت يخرج لي اسمي ولقبي والادريس ميل نتاعي والهيستوريك دي زوبيراسيون نتاعي. مي فيو كو جوتيليز سو سيت عندي برشا دونك خرج لي الهيستوريك نتاع لي ريشارج نتاعي والا لي سيرفيس. باش تتمتعوا بسيرفيس بوست فلوس لازم يكون عندكم ان كونت فيريفيي. كيفاش vous allez vérifier votre compte؟ il suffit تبعثوا لا كارت ديدونتيتي نتاعكم على السيت والستاف اللي يخدموا ils vont vérifier le compte, ils vont valider le compte. باهي باش ندخلوا نعملوا ريشارجي ما كارت دينار. on commence par ajouter une carte. نمشيو نحطو نمرو الكارتة نحطو نمرو الكارتة لي 4 derniers chiffres والكود 4 chiffres الكود نتاع ديستريبيوتور ونعملو valider. et voilà قاعدين نشوفو opération effectuée avec succès. بعد ما عملنا هكا on peut recharger la carte, on peut consulter le solde, on peut faire les paiements de facture etc. pour payer la facture نجم نخلصو فاتورات les opérateurs les Orange, Tunisie Telecom, Ooredoo, Steg, Sonet, Pro, CNSS etc. il suffit de mettre معناتها الريفيرونس نتاع الفاتوره الكلي نتاع الفاتوره قداش فيها وبكل مود دو بايمون تحب تخلص بكارت اودينار والا باغ صب فلوس اذا كان عندك سولد في صب فلوس. دونك هذا السيرفيس الثاني اللي لانسيه معناتها. مي لو سيرفيس كي مانتيريس خاطر السيرفيس هذا موجود قبل في فاتوره نت ولا دوطخ سيت. مي لو سيرفيس كي مانتيريس هوني سي لا ريشارج دو اودينار. نجي هوني نحط لو مونطون que je vais recharger entre 5 dinars et 100 dinars maximum. نحط par exemple 9 dinars. لا دي سيرفيس هو لا دي اللي عطاهولنا لو سيت من بعد ما سجلنا لا كارت اودينار نتاعنا. on va cocher je ne suis pas un robot الكابتشا هذيك et on va faire valider. كي نعملو valider il va nous faire معناتها لا redirection الباج اخرى يقول لك tu vas payer 9 dinars frais de la poste 2 dinars frais bancaires 198 مليم. donc au total tu vas payer 11 dinars 198 مليم. اسكو تحب تخلصهم بسولد صوب فلوس اذا كان عندك سولد؟ انا ما عنديش، عندي 600 فرانك في الكونت والا فيا une carte bancaire nationale. donc aujourd'hui on va utiliser une carte bancaire nationale. on va dire on va faire de OK valider et payer. et voilà قاعده تصير لنا ريديريكسيون للسيرفر نتاع كليك تو باي. هوني تخرج لنا الفورمولير دو بايمون تاع السنتي سوسيتي هامتيل اللي هي اللي عامله سيت صوب فلوس لو مونطون نحطوا لي كوردوني نتاع الكارت بانكير نتاعنا الاسم ولقب نمرو الكارت date d'expiration والكريptogramme. et voilà opération en cours. l'opération de recharge a été effectuée avec succès. donc حاجه باهيه انه ولينا نجمو نصبوا لا كارت نصبوا فلوس بليتو في لا كارت اودينار بلا كارت بانكير. السيرفيس هذا شنو يصلح العبد باغ اكزومبل عنده دي فري ا payer exclusivement par carte اودينار باغ اكزومبل لي فري نتاع اليونيفرسيتي. باغ اكزومبل فما عباد تتعامل مع OVH OVH تقبل que la carte dinar ou la carte Visa Electron. Elle n'accepte pas les cartes bancaires. فما un parent يحب يبعث مصروف par exemple لولده وما يحبش يسو ديبلاس للبوسطه باش يصب له في الكارت دينار نتاعو يشارجيو بالكارت بانكير نتاعو. donc c'est un service pratique. je vous conseille de tester ce service. وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو وان شاء الله تكون نفعتكم. بيان سور كان عجبتكم الفيديو تنجموا تعملوا لايك. ان شاء الله نتقابلوا المره الجايه مع فيديو جديده. كان هذا كل شيء بالنسبه لليوم. في الامان وباي باي.